السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا أجمل اخوات في الكون؟ يا صباح الورد وصباح الفل وصباح العسل وصباح الياسمين عليكم وعلى عيونكم. النهارده إن شاء الله هنعمل الجزء التاني من المطبخ. احنا جددنا الجزء الأولاني، احنا عندنا كده، أنا قلت لكم قبل كده إن هو على حرف ال، فأنا الحرف التاني لسه بقيت الحرف ال لسه ما عملتوش، هعمله معاكم. هغير في شكل المطبخ كده شوية بشوية حاجات بسيطة. لو أول مرة تشوفيني انزلي تحت الفيديو دلوقتي اشتركي في القناة بالضغط على الزر الأحمر اشتراك أو سبسكرايب، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من الفيديوهات. ان شاء الله الفيديو ده يعجبك. وتقومي انت كمان دلوقتي تشتري الحاجات وتبداي تغيري في مطبخك باقل التكاليف. يعني باقل التكاليف، اقل الامكانيات والتكاليف. هنعمل شكل حلو جدا في المطبخ بتاعنا، وهنحوله من حاجه مكركبه لحاجه لطيفه كده وكيوت. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. الاول نصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجه انا هغسل بس المطبخ، وهلمع الازاز بتاعه باللهلوبه بتاعه مايوي. انا طبعا قلت لكم عليها كتير انها حلوه. وهي فعلا جميله جدا وبتظبط لي حاجات كتير. بتلمع الستانلس ستيل، بتلمع الستانلس ستيل بتاع البوتاجاز، بتلمع الازاز، بتلمع حاجات كتير، الالومنيا، النحاس، كذا حاجه ليها كذا استخدام. السيراميك بتشيل الدهون اللي على السيراميك. بتزيل البقع اللي على السجاد، وبتزيل البقع كمان اللي على الانتريهات، والبقع واي بقعه على الهدوم. لو عندك هدوم مبقعه حطي عليها شويه من اللهلوبه كده وادعكي هتطلع لك اي بقعه. دلوقتي بقى وقفت على الترابيزه الصغيره البيضه دي او الكرسي الابيض دون الصغير. هو خشب زان حلو يعني، من زمان عندنا دون. ده اصلا كان بتاع حماتي ربنا يرحمها يعني. فاحنا خدناه ودهناه واستخدمناه بقى. تمام. هبدا ان انا ادعك المطبخ بتاعي كله كده من فوق، زي ما انتم شايفين كده باللهلوبه. هي اللهلوبه دي انا طبعا قلت لكم فيها شعر قبل كده كتير. حلوه جدا وبتنظف بجد، يعني ليها كذا استخدام بحقيقي، حلوه جدا. الذهب كمان بتلمعه، الفضه بتلمعه. فهي جميله جدا يعني، وطريقتها سهله في الاستخدام. بتفضي شويه على لتر ميه، يعني بتاخدي معلقه كده على لتر ميه. وتبداي ايه تخليها تعمل رغوه كده وتستخدميها. بتسمع الازاز جدا، بتظبط الالوميتال برضو، بتنضفه جدا. هتشوفي دلوقتي النتيجه معايا. انا كان عندي فيه دهون كده عليه طبعا، لان انا عندي البوتاجاز قدام الضرفه دي. انا جبت فوطه عشان امسح على طول، عشان ما فيش حاجه تجير. انا مش هعمل بقى بميه ولا حاجه، اللي تحت بس اللي انا هعرف طول هعمله بميه، بس اللي فوق همسحه بالفوطه. الفوطه طبعا هتظبط لي الدنيا يعني. كده خلاص اهو. هبدا ان انا امسح اللهلوبه اللي انا عملتها دي كلها عشان خاطر ما فيش حاجه تجير. ولو في دهون او اي حاجه هبدا ان انا اعملها. اللهلوبة حلوة برضو إنها بتقضي على الدهون اللي على السيراميك أو على المطبخ الألوميتال أو على البوتاجاز. والسيراميك أنا جربتها كتير، في السيراميك حلوة جدا وبتلمعه. فهي بصراحة حلوة. هي ب 12 جنيه العبوة اللي قدامكم دي، في منها أحجام طبعا جامبو وحاجات كده. بس بالنسبة للحجم ده كويس وبيقعد معايا كتير. بعمل بيه بقى ألف حاجة وحاجة بصراحة يعني. هي لهلوبة، وبصراحة هي لهلوبة يعني، لهلوبة حبيبتي. خلاص كده هدعك برضو المقابض بتاعته، وهعمله من الجنب كده برضو عشان تبقوا واخدين بالكم. الجنب برضو بتاعه كان برضو عليه شويه دهون، فانا هبدا ادعكها كده. يعني هو ما كانش متوسخ قوي، بس هو كان عليه شويه دهون. برضو في حتت كده اللي هي اسمها ايه، المزانق كده. المزانق بتاعته كده بيبقى فيها ساعات دهون مستخبيه. فانا عملتها بالسلكه بتاعتي اهو، ودعكتها كده، وبعدين همسحها بالفوطه. خلاص كده احنا خلصناه. هو هيبقى نضيف وزي الفل. اي حاجه بقى، اي دهون انا هبقى شايفاها بعينيا همسحها طبعا. وهدعكها كويس جدا كمان بالليفه الاول، وبعدين همسحها. هنعمل برضو هنا كمان من تحت، الجزء اللي تحت. انا بس الجزء اللي فوق اللي بحتاج اقف عليه على الكرسي، لكن الجزء اللي تحت تمام. يعني ايه، بصوا بقى، انا فكرت اجيب السلم اللي هو بيتعمل كرسي ده. فكرت ان انا اجيبه، هينفعني برضو جدا في المطبخ، لان أنا ساعات بقعد اشيل كده كتير. فممكن ابقى اجيبه ان شاء الله الفتره اللي جايه يعني. هنعمل تغيير حلو بجد. اللي عايزه تغير في مطبخها تتابع الفيديو ده هتستفيد جدا. هنجدده بطريقه بسيطه خالص ومش هنتكلف كتير. وكمان هقول لكم رايي في الاستيكر ده. هقول لكم رايي فيه يعني بكل شفافيه. انا طبعا مجرباه كذا في كذا حاجه يعني، بستخدمه كده. هو حلو وبيعمل تغيير جميل. بس لما بتيجي تشيليه يعني بيبقى صعب شويه من على الرخامه او كده. والحيطه برضو، الحيطه بقى بتبقى تمام، ممكن تعرفي تشيليه من على الحيطه عادي او من على السيراميك عادي. ولكن هو بس لما بيلزق في الرخامه خلاص بقى بتقعدي يطلع عينيكي عشان تشيليه. بس ممكن برضو تستفادي الموضوع ده وتحطي شويه ميه مغليين كده. وتبداي ايه ان انت تسيبيه عليه شويه. وبعدين هيقوم طالع معاكي. احنا كده خلصنا المطبخ بتاعنا اهو. طبعا منضفاه من جوه، انا حبيت بس اعمله من بره كده. انا على طول بنضفه من جوه. بصوا كمان لسه هنعمل الشباك ده، لان بصوا لونه غير خالص.
هو مش باين لكم قوي، بس لونه مغير وعليه دهون كتيره، دعكته كتير وغسلته كتير مش راضي ينضف، وحتى الخشب بتاعه اصلا بدأ يبوظ. هو تقريبا هنا من زمان في الشقه، فانا هعمل فيه تغيير كده بسيط. ان شاء الله يعني يعجبكم. بصوا بقى، انا هبدأ ايه، ان انا اغسل كمان المطبخ من تحت كده، الحته اللي تحت دي هوطي كده واجيبها برضو، عشان نضيع اي دهون فيها او اي حاجه فيها مش حلوه. هشيل الفلتر بقى. طبعا هنا قطع لي اصلا الستيكر. انا بفكر برضو اعلقه على السيراميك، بس ابو سيف ايه يعني اما يبقى يعمله لي ان شاء الله. يعني هو انا قلت له، قال لي حاضر بس كده عينيا. بس يعني الكلمه دي بقى ايه، بنستنى عليها ايه، سنه سنتين احنا نصيبنا. ممكن نستنى كتير، انتوا عارفين زي اي زوج مصري اصيل يعني. صلحنا لمبه المطبخ ممكن تقعد بالسنه عادي جدا، مش مشكله، تشغلي كشافات. فربنا يديهم الصحة ويعينهم، برضه هما بيبقوا وراهم شغلهم وبيكونوا ملبوخين في شغلهم، فمش مش بيبقوا عايزين شغلانة تانية. فأنا بقى إيه، ممكن أنا، أنتوا عارفين أنا عايزة أجرب أستخدم الشنيور بجد وأتعلم. عشان لو أنا احتجت حاجة أعلقها على طول، ما أقعدش أقول له تعالى علق لي. فأنا هجرب كده في حاجة بسيطة، هجرب في علقة مثلا بسيطة. ولو عرفت إن أنا أستخدمه تمام هستخدمه في كل حاجة، أعلق ستاير وأعلق كل حاجة، مش هسكت أنا. دلوقتي بقى إيه، هشطف اللي انا عملته دون بالميه. انا فتحت الفلتر عشان بس ميته قليله. بس كده خلاص. هبدأ بقى ان انا اشيل الستيكر دون اللي على الرخامه. طبعا يا جماعه بياخد غلبه، غلبه جامده جدا ومشكله كبيره جدا. بس عادي، ما هو التغيير برضو حلو، يعني التغيير اللي هتحصلي عليه من الستيكر هيبقى حلو، يستاهل المجازفه. بصوا بقى نضيف ازاي من بره اهو، الفضي بتاعه بيلمع ازاي. طبعا زي ما قلت لكم هو مستاهل المجازفه، وان يلزق وتقعدي تشيليه. بس انت اصلا هتحطيه وهتشيليه بعدها بكذا شهر، فانت مش هتحطيه وتشيليه على طول. يعني انا عاملاه بقالي فتره. ده الباسكت بتاع الزباله، انا هحطه كده جنبي عشان لو احتاج ترمي اي حاجه. وطبعا لسه من تحت هروق المكان وكله هخليه زي الفل. بس اهم حاجه هقول لكم هعمل ازاي التغيير بتاعي دوت. بصوا هشيل بقى الستيكر. طبعا قعدت فيه كتير. على ما شلت حاجات منه. انا طبعا هغلفه تاني، فانا مش هشيله كله بقى، لو انا ما رضاش الشيل كله مش هشيله. هشيل اللي هقدر عليه، واللي مش هقدر عليه هسيبه. انا كده كده هغطيها تاني، لان الرخامه دي شكلها مش لذيذ شويه كده، فيها زي تقاطيع مش حلوه. فانا هشيل اللي هقدر عليه، واللي مش هقدر عليه مش هشيله، مفيش مشكله خالص. تمام كده. كده خلاص اهو. بدأنا ان احنا نشيل فيها اهو. انا قعدت اشيل فيها كتير، يعني كتير كتير. انا كمان ايه يعني قصيت من الفيديو و... وان انا ايه بدأت اسرع الفيديو كده. بتاخد وقت وبتاخد غلبة. ممكن تحطي ميه مغليه زي ما قلت لك، وبسكينه كده، وتبداي ان انت تطلعي البوز بتاعها وتشيليه. ده لو انت بقى الرخامه، يعني هتشيلي بقى الستيكر وتسيبي الرخامه بس. لو هتلزقي الزقي على طول على كله على بعضه، بس نضفي المكان وامسحيه عشان المكان بتاعك يبقى حلو. ببدأ اشيل اهو واحده واحده كده. طبعا اهو. دلوقتي بقى هبدأ ادعكها كده واغسلها غسله حلوه. انا هسيب اللي بالستاب ده، مش هتفرق معايا، انا كده كده هغطي كله. ومش هيأثر معايا في حاجه، لان فعلا انا قعدت كتير اشيل فيه. حتى عملت ميه مغليه في الاخر كده، وبعدين زهقت قلت لا انا عايزه اخلص بقى. فلو انت بالك طويل انا عايزه اخلص قبل ما الاولاد تصحى، لان الاولاد لو صحيوا وانا بعمل مش هعرف اعمل اي حاجه، وانا لسه قدامي حاجات كتير هعملها. فعشان كده قلت ايه، مش هشيله بقى كله، مش مشكله، انا كده كده هغلفه. بس عامه هو الشال جزء كبير منه يعني. تعالوا بقى يلا نشوف هنعمل ايه. الستيكر ده اهو نفس اللون. انا عايزه اقول لكم ان انا فرحت ان انا لقيته، لان انا بحب اللون اللي فيه احمر والورود دي. بحب الورود قوي قوي، يعني شكلها بيعجبني. وبحب الالوانات الحمراء، اللون الاحمر ده ماي فيفورت كولر يعني. المفضل بتاعي في كل الحاجات، في اللبس وفي كله. فحتى المطبخ بتاعي لونه احمر ده من سنين، ومش عايزه اغيره بصراحه، عاجبني اللون بحبه. في بقى الوانات تانية طالعه دلوقتي، اللي هي التركي البينك والابيض، جميله برضو جدا. بس الابيض بيتوسخ بسرعه قوي، يعني انا مش عارفه، مش متخيله ان المطبخ يبقى ابيض. مش عارفه، بس هو بيبقى حلو، انا شفت كذا حاجه لونها ابيض وفي بينك حلوه جدا. هبدا بقى ان انا اقص. انا هقص على قد المساحه بتاعتي. اول حاجه، انا كده باخد المقاس وهقصها على قد المساحه بتاعتي. وبعدين هلزق بقى. اللزق بتاعها سهل خالص، ما بياخدش وقت ولا غلبة. ممكن تجيبي بطاقة عندك، بطاقة تموين بطاقتك، وتبدأي ان انت تفردي بيها عشان تفرغي الهواء. انا قصيتها هون على قد المساحة بتاعتي، وهبدأ ان انا بس كده افردها عليها. الاستيكر ده يا جماعة، المتر منه انا تقريبا كده، المتر بكام؟ المتر فيه ب7 وفيه ب10، على حسب العرض. فالاستيكر ده بتاعي عريض، فالمتر منه ب10 تمام، لانه هو عرضه كبير. ال6 متر ب60 جنيه. تمام، بتبقى رولة كده على بعضها مقفولة، انت بتجيبيها. كده خلاص احنا عملنا الرخامة بتاعتنا، شكلها تحفة.
تعالوا بقى نعمل زي ما عملنا في حتة المطبخ التانية. طبعا معلش انا عمالة اقفل النور. بعتذر لكم. هنبدأ نقص برضو الستيكر دون على قد المكان بتاعنا. انا هحطه كده تحت المطبخ كمان، عايزه اداري الابيض ده لان بيجي عليه دهون كتير وبيتوسخ كمان بسرعه وبيتبقع. فانا هبدأ اقص كده على قد المساحه بتاعتي. انا هعمله بالطول كده عشان يديني شكل السيراميك اللي هو البني ده. هو عامل زي السيراميك البني بالظبط، مفيش فرق. تمام كده. كده خلاص. بدأت ان انا قصيت اهون على قد المساحه. هبدأ من الاول كده عشان يبقى كل سيراميك لون واحد وجميل. نلزق بقى كده مع بعض. طبعا كل شويه هتلاقوا النور بيتطفى، بس يعني عادي معلش غصب عني والله. ايدي بتيجي على الكوبس ده ناعم جدا، فايدي بتيجي عليه ويقوم ايه من كتر الاستخدام ناعم جدا. كده خلاص اهو هنخلص مع بعض. هبدأ ان انا افرد الحاجه بتاعتي. معلش بقى انا ظهري اللي طالع لكم، بس هي هتبان دلوقتي عشان بس اعرف اتحكم فيها. اعرف ان انا الزقها، فانا وقفت كده في وش الكاميرا. هخلص لزقها وهتشوفوا شكلها حلو جدا. تاني النور برضه انت مصر بقى تتفي. تغيير دمه خفيف ولون المطبخ هيفرق معايا، لون جديد هيفرق. انا بحب التغيير كل فتره كده. بامكانيات بسيطه هتغيري مطبخك وهتقدري ان انت تعملي شكل جديد فيه. مش مكلف خالص. يعني انت هتجيبي مثلا هتقيسي الرخامه بتاعتك وهتجيبي على قدها الستيكر اللي هو الاحمر ده الورود. وكمان هتقيسي حته تحت المطبخ دي وهتشوفي المقاس بتاعها ايه، وهتروحي تجيبي مثلا 2 متر هتجيبي 2 متر، فمش هتتكلفي كتير. ال 2 متر هتلاقيهم ب 14 جنيه. ال3 متر هتلاقيهم مش عارفه بقد كده. فهتلاقي الحسبه بسيطه خالص في حين ان انت هتعملي تغيير كده في المكان عندك. هنعمل برضو الحته دي كمان. بحاول ادخلها كده من تحت المطبخ بتاعي، بعدل فيها كل شويه عشان شكلها يبقى حلو. بص انا هبدا بقى انا اجيب المقص واقص الحته بتاعه النور دي عشان مش كل شويه النور يطفي وانا بستخدم. يعني عماله كل شويه ايدي تيجي عليه فيطفي النور. هعمل بقى كده. هقص من تحت كده يادي النور وسنينه. بص انا هقصها اهي. ايوه بص جبت المقص كده وقصيت حته كده منها علشان خاطر الكوبس بتاعي يبقى باين ومحتاجش ان انا كل شويه ايه يتطفي. هو كده مش هيتطفي تاني ان شاء الله خلاص. لان هو زي ما قلت لكم علق بسبب ان هو ناعم علق خالص. هنبدا بقى برضو نقص من تحت كده على قد المساحه بتاعتنا. كده مية مية خالص اهو. بصوا المساحة متساوية خالص اهو. هبدأ بقى ان انا الزق برضو. انا هلزق من تحت لفوق. هحاول ان انا ايه ازق كده بايدي المطبخ عشان اعرف اعمل كله. والزق الستيكر حلو كده لغاية فوق. نظبط كده ونبدأ نشيل بالراحة واحدة واحدة. ان شاء الله هيطلع مظبوط وهيبقى حلو جدا. في بقى من الاشكال والوانات من الستيكر ده زي ما انت عاوزة. اشكال بالهبل والوان كتير. على حسب بقى لون مطبخك وذوقك اختاري اللي يريحك خالص وهاتيه واعملي التغيير ده. هيفرق معاكي وهيعجبك وهيعجب ايه اولادك. بصوا انا عملت اهو. آه، بدأت ان انا ازق المطبخ كده لبره بالراحة وعملت الحاجة بتاعتي. هعمل برضو الحتة دي كمان. هبدأ بس امسحها عشان لقيت عليها ايه مية كده عشان اعرف ان انا الزق الستيكر بتاعي. خلاص كده. هعمل بقى اخر حته. انا مش محتاجه ان انا اعملها لفوق لان المطبخ طبعا مداري. انا بس الحته اللي قدامي دي عاوزه ان انا اخليها كلها متساويه. اخر حته بقى هبدا ان انا اظبطها كده واقصها. بس الستيكر الحمد لله كفاني بالظبط. طبعا هو انا الستيكر عملته كده واقف فعشان كده ايه خد معايا ستيكر اكتر. انا كنت الناحيه التانية عاملاه زي ما هو كده بالعرض، بس هو كده احلى. الطول ده احلى. بيدي شكل السيراميك وبجد شكله لطيف جدا يعني. والستيكر لما جددناه بتاع الرخامه شكله بقى حلو قوي. ممكن كمان تجيب الستيكر اسمر اللي هو تعمليها جالاكسي. الرخامه بتاعتك هتبقى حلوه قوي. بس انا مش بحب اللون يبقى قافل كده زي ما قلت لكم. انا حابه الالوان الحمراء في الورود دي بتبقى جميله جدا وشكلها لذيذ. المطبخ بتاعي صغير مش كبير بس مبسوطه جدا منه وبحبه. وعادي انا برضه الحمد لله باي حاجه. انا شقتي بتاعت بابايا ما كانش فيها مطبخ الاول وكانت جميله وكان فيها خير وبركه كده وحب وحياة ربنا. مش في اي شقه. يعني الشقه بتاعتنا بتاعت بابايا دي الله يرحمه كان فيها الناس بتتجمع كده يا جماعه والله العظيم ايه. العيله كلها كانت بتتلم وبتتجمع. كانت احلى احلى وقت في الدنيا. على عكس الوقت البيوت واسعه بس ما فيش بقى ترابط ولا في اي حد بيسأل على حد ولا حد بيكلم حد وكله مشغول في الموبايلات والنت والحاجات دي. لكن زمان كانت الناس رايقه. دلوقتي بقى اي حاجه باينه من الرخامه اللي هي البيج دي هبدا ان انا اغيرها. هغطيها قصدي. معلش هون. اتلبخت بقى افتكرت ايام الذكريات بتاعت الطفوله كده والعيله. هبدا ان انا اعمل
برضو دي هقصها، يعني قصيت على قد الحته اللي باينه دي قدامي، وهبدا ان انا احط الستيكر بتاعي كده. خلاص اهو مية مية. اي حته باينه برضو هداريها عشان يبقى الشكل كله متناسق والشكل حلو. والله يا جماعه بجد تحفه، انا عن نفسي راضيه عنه جدا وعجبني قوي. مبسوطه بيه جدا، تغيير حلو كده، عارفه نفسيتي ايه انشرحت كده. طبعا كمان الباب ده انا كنت بفكر اغطيه، بس فعلا الموضوع بتاع تغطيه الشباك او الباب ده مرهق جدا. الشباك انا قعدت اعمل فيه والله يا جماعه ساعه، واقصقص على قد المساحات، واظبط وادخل بايدي. قعدت كتير جدا اعمل في الشباك ده اللي هتشوفوني دلوقتي وانا بعمله. قعدت وقت كبير جدا عما عملته. انا يعني لو كنت دهنت ما كنتش هتعب كده بصراحه. بس انا ريحه الدهان بتخنقني جدا، وما عنديش استعداد بصراحه ان انا اقعد ادهن دلوقتي، لان بصوا يعني انا عندي حساسيه على صدري والاولاد كمان، فريحه الدهان اللاكيه هيبقى زيت، فاللاكيه ده هيبقى ليه ريحه قويه جدا مع النفط، وانا كمان قدامي البوتاجاز فبطبخ، فبخاف بقى لا قدر الله يحصل اي حاجه. فان شاء الله لو دهنت برضه هبقى اقول لكم على الطريقه وهبقى اعملها معاكم. انا كده خلصت اهو، انا الرخامه بتاعتي والسيراميك اللي فوقيها حاجه كده زي الفل. نجيب بقى ورديه كده صغنونه ونحطها تدي منظر، تدي شكل جمالي كده للمكان، وكده خلاص. هرجع الفلتر بتاعي بعد ما اغسله. الفلتر ده زي ما قلت لكم في كفر بيتباع ليه حلو جدا، بفكر برضو اجيبه. هيداريه وكمان هيحميه وهيحفظه من الميه اللي بتقعد تيجي عليه او التوسيخات اللي بتيجي عليه، لان ساعات بيجي عليه ترابه عفر. فانا هجيب كوبايه كده وهقعد انضفه وهحطه بقى مكانه. كنت بفكر اعلقه على السيراميك، ان شاء الله هحاول انا اعمله، عشان لو اتكلت على ابو سيف هستنى سنين قدام كده عما يبقى يعلقه لي. هو كويس ان هو ركبه لي بس في الشقه، يعني ان احنا نشرب ميه مفلتره، ده كتر خيره قوي. خلاص كده هنحط بقى الفلتر مكانه، وكده خلاص مية مية. هنظبط بقى السلكه بتاعته اللي طالعه دي والحاجات بتاعته. هغسل بتاعه الصابون السائل وارجع احطها مكانها، بدعكها كده دعكه حلوه عشان يبقى شكلها حلو. كنت عايزاها حمراء بس برضو ما لقيتش، لقيت لون بينك، قلت البينك حلو برضو، هيليق يعني مش مشكله، لايق نغير شويه عن الاحمر. بصوا بقى هنعمل بقى الشباك، وفي الاخر خالص هنعمل البوتاجاز. هنبدا ان احنا نظبطه. انا كده هعدل السلكه بتاعته اهي بتاعه الفلتر. الفيديو طويل بس والله يا جماعه هيفيدكم جدا وهيظبط لكم الدنيا يعني، هيغير تفكيركم خالص مع الستيكر رول. هبدا بقى ان انا اعمل الشباك بتاعي. طبعا زي ما قلت لكم متدمر الشباك هنا يا جماعه، فالج كده، الخشب بتاعه بدا يبوظ من فوق. فانا قلت لابو سيف يتغير او كده، قال لي مش عارفه بقى، يعني قال لي حاضر هبقى اعمله لك. فانا عايزه اداري الشكل بتاعه. شكله كمان مش عاجبني، لونه اتغير، هو كان لونه ابيض خالص، دول لونه دلوقتي يا جماعه اوف وايت غامق كمان، وعليه دهون وعليه ترتيبات دهون وكده، غسلته كتير ومش نافع. فانا هغير شكله بالستيكر رول دلوقتي، هيبقى شكله تحفه. بصي بقى هبدا ان انا احط ستيكر كده في كل الاماكن اللي باينه، كل مكان في الشباك باين، وهبدا ان انا اظبطه. ما انت مش بتحطي الستيكر كده وخلاص، لا بيبقى عندك كده في مفصلات بتبداي ان انت تقعدي تقصي كده ناحيتها وتلزقيها وتظبطي كل التظابيط لحد ما توصلي للشكل اللي انت عاوزاه، يعني لحد ما توصلي للشكل المطلوب بتاعك. آم، يبقى انت كده تمام. اي حاجه باينه فيه تداريها بطريقه جميله بشكل جمالي يعني. انا كده عملت اهو الجزء دون، هعمل كله خالص اهو. ده المفصلات اهو، جبت المقص وقصيت كده حته من الجنب وحته من الجنب، بحيث اوصل للشكل المظبوط، للشكل اللي انا عاوزاه. يعني قصيت كده بالمقص حته صغنونه ولزقت المفصله. كمان هعمل الجنب التاني، قعدت اعمل فيه لما ظهري اتقطم والله. بصوا بس النتيجة بصراحة تستاهل التعب، يعني النتيجة تستاهل ان انت تتعبي. هتلاقي ايه، نتيجة حلوة وشكل حلو وشكل جمالي حلو. وقصاقيس بقى ورق كتير، المكان كان عبارة عن قصاقيس ورق. لو كنت عملت والولاد صحيين ما كنتش هعرف اخلص. طبعا في الاخر فرح صحيت لي، بس مش مشكلة، كنت انا بدأت اخلص خلاص الحاجة بتاعتي وافنش. وكل شوية سيف يصحى، ماما تعالي نيميني، اخش انيمه، اوقف الفيديو اخش انيمه، واوقف الشغل بتاعي لغايه لما خلصت. قعدت فيه فتره بس خلصته الحمد لله على خير، وهيعجبكم جدا بجد الشكل. طبعا مش شرط ان انت تعملي اللون اللي انا عاملاه ده. بس انا الشباك يستحسن تعملي لون فاتح من الستيكر عشان يدي منظر حلو، ويبقى شكله حلو كده ويفتح المكان ويوسعه. اللون الغامق بتهيألي مش هيبقى لطيف. هجرب بقى التجربه معاكم خير دليل، هجرب الفتره اللي جايه الدهون بتاعه المطبخ هتعمل ايه معاه. الزيت اللي طالع عليه من على البوتاجاز هيعمل ايه، احنا هنجرب مع بعض وهقول لكم رايي فيه بكل صراحه. كده خلاص اهون. هبدا اعمل كل فسفوسه كده في بالستيكر. انا طبعا كنت كل شويه بوقف واعمل. بصوا هطلع بقى فوق كده هالشعبط،
لا هطول، وانا مش هالشعبط، انا طويله طويله شويه. فانا هعملها اهو. بس كده تمام. الاستيكر ده ابن حلال والله، ابن حلال مصفي ظبط لنا حاجات كتير. بس ما تحطوش على تلاجة بقى، اوعي يحسك عينك تحطيه على تلاجة، لانه هيغلبك في الطلوع يعني. لو انت فكرتي تطلعيه مش هيطلع معاكي بكل سهولة. هو احنا اخرنا على الرخامة يا جماعة وعلى الحيطان. اكتر من كده يبقى لا، بلاش التلاجات، عشان هيبقى رخم في طلوعه شوية. بس كده. هو انا طبعا عاملاه على الشباك هنا يداري المنظر، وكده كده انا مش هشيله دلوقتي خالص، لحد لما ربنا يكرم بقى ونبقى ندهن بقى دهنه حلوه، او نظبط الدنيا هنا هنشوف. ده برضو تظبيط حلو جدا ومكلف برضو يعني، مش اي حاجه انا مش عارفه بالظبط هو خد كام متر، بس انا كنت يعني مش هياخد امتار منك كتيره، هو ممكن 2 متر يغرقوا الشباك عندك. لان انا كنت بقص منه يعني، ما كنتش بقص حته كبيره، ده هي حتت صغيره كده قصاقيس. بس كده خلاص اهو. كده انا خلصت. حتى المقبض بتاعته هعملها، يعني المقبض اللي فيه ده هعمله، هغير شكله بجد خالص خالص خالص. كده مية مية اهون. بصوا كل الحاجات اهو، هجيب بقى الكرسي بتاعي واتشعبط فوق. عشان هطلع اعمله، معلش بقى ان انا فعلا ما كنتش شايفه. انا يعني بصور لكم وانا مديه ظهري. فبصوا انا بلزق اي مكان فيه بالاستيكر بتاعي. اي حته باينه بدهن يعني. اي حته باينه اي حته باينه فيه بحط عليها الستيكر رول دون. عشان ايه؟ يبقى كل الشكل متناسق يعني، ما ينفعش احط في حته وحته لا. انا حطيت فيه كله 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 كل الاتجاهات، حطيت فيه الستيكر بتاعي. دلوقتي برضه هوريكم الشكل بتاعه اهو. اهو بصوا اهو. انا كده يعني بدات ان انا ايه، خلاص هفنش اهو. كل ده تظبيط بس يعني، انا بظبط ايه الشكل النهائي بتاعه. اهو. هنجيب برضه حته وهنحطها من فوق كده. كده حلو جدا اهو. وهنعمل كمان الحتة اللي بارزة دي او اللي باينة دي. وهبدأ اقص كده، وبرده لو في مفصلة ولا حاجة هبدأ اظبط الشكل عليها. هقطع حتة صغيرة كده جدا من الستيكر، وهبدأ ان انا الزقها. انا كده خلاص اللي جنب التاني اهو. لسه بس حتة كده فيها اعملها. وكده خلاص زي الفل. هعمل برضو الجنب التاني. بصوا اهو الشكل بدأ يبان بتاعه، وبدأ يبان لي كده ملامح. تحسوا كده ان انت بتستعملي ورق حائط حلو جدا والله يا جماعة بجد. كده خلاص هنخلص اهو. برضو المفصله، برضو لو في مفصله ببدا ان انا اقص قصه صغنونه خالص. وببدا اظبط الشكل زي ما قلت لكم. بصوا بقى، هاجي اقص وانا مش عايزه انزل، هلاقيها وقعت مني، فانا مش عايزه انزل اصلا يا جماعه فانت لازم تنزلي يعني تطلعي. هعمل واحده دلوقتي ببقى مش عاوزه انزل، هلاقيها وقعت فهزعل قوي. كده خلاص. دي اخر حته. لسه بقى المقبض هعمله وهظبطه. بس كده خلاص. ساوي الصفوف، اهم حاجه تساوي الصفوف بتاعتك. عشان المنظر يبقى، بصوا المنظر اختلف تماما ازاي. بقى منظره حلو جدا وشكله شيك جدا، وحياة ربنا شياكه شياكه يعني. انا بالنسبه لي اللون ده حلو وعاجبني عن اللون الاولاني خالص. انا زي ما قلت لكم مش باين لكم انتوا الدهون والحاجات اللي عليه. انا يعني دعكته كتير بالسلك، دعكته كتير بالباور، برضو عليه دهون، وطبعا الخشب ما ينفعش تعيدي دعكيه كتير عشان بيبوظ يا جماعه، بيفقفق. بيقولوا بيفقفق تقريبا. فالخشب ما ينفعش نقعد نعمله بميه كتير. هو تلميع كده خفيف، فقلت الفكره دي هتبقى حلوه. ولو اي واحده زي حالتي كده الشباك فوق البوتاجاز تبدا تعمل المنظر ده، هيفرق معاها كتير وهيظبط لها الشكل خالص يعني، الشكل النهائي هيعجبك خالص في الموضوع. بس كده خلاص. احنا كده قربنا نفنش اهو. بحاول ان انا اخلي المنظر كله متناسق مع بعضه، وكل الشكل حلو. عماله اقصقص اهو يا جماعه على قد المساحه بتاعتي، واحط كده اي حاجه باينه فيه وابدا ان انا الزقها. عشان خاطر ايه؟ يبقى كل الشكل حلو بتاعي ومتناسق ولذيذ كده. هبدا ان انا اقص كمان الاستيكرايه دي. احنا كده قربنا نفنشه خلاص اهو. في حاجات باينه، بس في حاجات لسه صغيره بقى محتاجه تظبيط يعني، انا ايه مش بطولها. فبجيب الكرسي وبقف. اهو انا كده خلاص. خلصته شكله زي الفل بجد بجد حلو جدا وتغيير جميل. خلاص خلصنا الشباك اهو. اللي تحت ده مش هيبقى باين، انا جبت الاستيكر ده بتاع اللي ورا البوتاجاز. جبته بقى حاجه تانية، ما انا مش هينفع اخلي كله لون واحد، لازم نعمل كده ايه، تناسق يعني.
نعمل تغيير ما يبقاش كل لون اللي هو الاحمر في الورود ده. فاللي ورا البوتاجاز ده يا جماعه، انا الازاز بتاع البوتاجاز اتكسر مني. فانا مش ورا البوتاجاز دايما تلاقوا اللون الابيض ده متوسخ ومتبهدل دهون، كل شويه اغسله. فقلت بقى هحط الاستيكر ده كحمايه كده لورا البوتاجاز، وكمان هو بيستحمل الحراره وكده. هتبداي بقى ان انت تشيلي الورقه بتاعته وتلزقيه واحده واحده كده خالص، وتبداي تجيبي بطاقه او حاجه وتبداي ان انت تفرديه كده وتفرغي الهواء منه عشان يثبت معاكي. انا كده خلاص خلصته. والانسه فرح صحيت لي طبعا. فجبتها بقى قعدت جنبي بتقولي لا انا هصحى، طب تعالي نامي، لا اانا هقعد. بتقولي ايه ده انت غطيتي الشباك دريتيه؟ قلت لها اه غطيته. هبدا بقى ان انا بتقولي لا، بتقولي انت خبيتي الشباك؟ قلت لها اه. ادعك بقى البوتاجاز برضو هعمل فيه تغيير كده حلو. هندلع، بصي احنا كل حاجه النهارده هندلع المطبخ كله النهارده. وطبعا الحته التانيه احنا كنا عملناها مع بعض وعجبت ناس كتير بجد، كانت الحمد لله يعني كان فيديو حلو. وانا مبسوطه بيه، وكمان عجبني جدا التغيير اللي انا عملته وعجب جوزي والاولاد. فدلوقتي بقى هنمسح البتاع دي المكان. لسه بقى محتاجه ان انا اجيب مشايه زي اللي انا جبتها كده للمطبخ من جوه، اللي هي اللي عليها الدونتس. عاوزه اجيب حاجه زيها بس تكون بقى شكل تاني عشان احطها قدام البوتاجاز كده، لان انا حاطه المشايه القديم ده كفر كده للعيون بتاعه البوتاجاز، والبوتاجاز نفسه الازاز. طبعا هو ده بتاع الخمس يعني ده البوتاجاز الاكبر. انا ما لقيتش حاجه اصغر منه بصراحه، وسالت الراجل قال لي هو هينفع معاكي. حسيته واسع سنه بس حلو، برضو اداني منظر حلو. هنغطي بقى العيون بتاعتنا كده. هنغطي كل العيون، هو غطى لي كل العيون ما عدا عين واحده، مش عارفه في ايه ده بقى، العين دي ناقصه ليه؟ تمام. برضو انا جايباه يا جماعه في احمر كده كارو، احمر كاروهاتي كده وبيج، فلونه حلو برضو لايق مع المطبخ يعني. هبدا بقى ان انا احطه هنا كده زي ما انتم شايفين. تغيير كده بسيط يعني يفتح النفس كده ان انت تقفي في المطبخ وتقفي تعملي حاجتك بنفس راضيه. بدل لما يبقى نفس المنظر كده، يعني بقالك سنه مثلا في نفس الشكل في نفس المنظر، او لو انت موجوده بقالك فتره في الشقه، فالواحد بيزهق بيحتاج يغير دايما عشان خاطر نفسيته ترتاح كده ويظبط كده ويظبط الدنيا. احنا كده خلاص بنخلص اخر حاجه اهو، اخر جزء خالص معايا. بص انا خلاص خلصته بجد، شيك جدا والمطبخ بقى حلو جدا. وانتوا كمان بنفسكم يعني قولوا لي بقى رايكم ايه في الفيديو. انا بالنسبه لي عجبني جدا. هستنى بقى رايكم في التعليقات تحت الفيديو. ولو الفيديو عجبك اوعي تنسي تدوسي لايك. ولو انت اول مره تشوفي الفيديو دون، او اول مره تشوفي فيديو ليا من فيديوهات القناه، اشترك في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو اشتراك او سبسكرايب. تعالوا يلا نشوف الحاجه من قريب، بجد جميله جدا ومنظرها احسن من الاول. اللون الابيض انا اعتدت عليه بقالي فتره. لسه بقى هعمل معاكم ايه الحمام برضه هعمل فيه تغيير. المواسير اللي عندي اللي انا قلت لكم عليها قبل كده هغيرها معاكم. هغير بالستيكر برضه شكلها وكده. وكمان عايزه اعلق معاكم الستاره، ادعوا لي كده ان انا اعرف استخدم الشنيور واعلق الستاره. بصوا بقى ده شكل الشباك اهو، بجد شكله قمر، عجبني عن الاول بكتير. وهنا بصوا ده شكل البوتاجاز برضه شكله جميل. طبعا الورق اللي في الجنب ده دلوقتي انا هشيله هرميه. انا كده خلصت خلاص. اتمنى الفيديو يكون عجبك، وما تبخليش عليا بقى وتقولي رايك ايه في الفيديو دون. كل حاجه الواحد بيعملها بيحس ان هي بتغير في حياته، بتغير موده، بتغير يومه. يلا قومي انت كمان غيري كده لو التغيير بسيط خالص، لو حتى هتغيري الرخامه في المطبخ. اتمنى الفيديو يكون عجبك واشوفك على خير ان شاء الله في فيديو جديد يا حبيبه قلبي. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.